السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم ماينكرافت الحلقة الأولى. اليوم رجعت لكم ماينكرافت الحلقة الأولى. طبعا هذا server سويته، واللي يحب يريد يدخل وياي خليه يجي. okay شباب، server، يعني اللي يريد يجي خليه يكتب لي بال comment، بس رجاء لا حد يفلش العالم. okay شباب، هسه نبدي بالبيت الجديد. كلش خشب. طبعا والله ماينكرافت نزلتها جديد، يعني اعطوني روابط او يعني نصائح او فيديوهات تعلموني بيها. المهم شباب، خلينا نكسر الخشب. كسرنا الخشب. مساحة كلش حلوة. نجيب بعد خشب. بيت صغير يعني شلون كمبتدئ. ليش ما شباب، يعني اكو آلة او اي شي تفلش الخشب ساعة، قولولي بالتعليقات فد آلة تفلش الخشب بساعة، لان والله دمرنا هالخشب ما يتفلش قوة. يعني والله اني اباع فيديوهات القى يعني مثلا pickaxe يفلش الحديد بسرعة، ماكو آلة تكسر الخشب بسرعة. نجي نصنع. شباب، نجي وش نصنع؟ نحاول الخشب كله. okay، 56 خشب، العفو. okay شباب، خلينا مثلا نسوي هيجي. طلع لنا عودان، والله ما ادري. شباب، هاي الآلة شنو تفيد؟ نباط الخشب الضمة. خلينا نصنع سيف. سيف، والله نسيت السيف. لا، ما pickaxe. والله السيف ما أعرف شلون أصنعه. كرك؟ لا، ما تفيدني كرك. سيف شلون يصنع يا ولد؟ شنو؟ okay، صنعنا سيف. ناخذ الخشب. okay، خلينا نشوف هسه. والله صنعنا المعدات اللي يعني لازم واحد يشتري. مي خفيف. نجرب. اي والله ما تكسر بسرعة. okay شباب، خلنا ناخذ هاي، والله مفيدة هاي كلش. هاي شو اسمها؟ هو ده. وهاي pickaxe، وهاي pickaxe، وهاي pickaxe ايضا، وهذا sword، نقول له سيف بالعامية. okay شباب، خلينا نكسر ولا تتكسر من ناخذ خشبة. شباب، خلينا نحلل الخشب إلى خشب ثاني. okay، أعتقد هذا عدد كافي. خلينا نجيب هنا بالبيت. راح أسوي تقريبا خمسة، ستة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة في أربعة، غرفة كأنها مو. واحد، ثلاثة، أربعة، خمسة في خمسة. okay شباب، بس مؤقتة. حاسبها، لا حد يحكي، حاسبها. okay، خلينا ننتظر، نروح ناخذ بعد خشب. هذا أقرب شي علينا. ناخذ. اوي، تفاحة ثانية، تفاح. والله هواي عندي، صار اثنين يا هواية، يعني بالنسبة كمبتدئ هواية. okay شباب، بس خلينا ناخذ. شوف الخشب جاي يتكسر من كيف، الخشب الرجال جاي يتكسر من كيف من ناخذ الخشب هذا. يعني هاي لو بس يمي، والله ما ادري بعد. شوف تكسرت من كيف. اعتقد كلش كافي يا اعتقد، بس يرادلنا هذولا قبل ما ننام او سرير. والله في فيديوهات على اليوتيوب يركبونه كثير ركبته والله. نزلني، ليش تنزلني؟ تعال. okay شباب، بس قولوا لي شلون اسوي، يعني اخلي الحصان. تعال تعال، لك وين رايح؟ لك راح يضوجني هذا والله. تعال موت موت. ينطيني يعني هذا مثل الجلد، اعتقد تصلحوا له باليوتيوب. okay طلي، والله اريد اروح حتى اصنع شو يسمونه قريولة سريع. والله راح تصير الدنيا ليل ويجيني زومبي. creeper اثنين، يا سلام. لا لا تنفجرون. اللحظة okay، قتلنا هذا، قتلنا هذا، لا تنفجر. okay شباب، قتلناهم والله اثنينهم. والله احنا سباع كمبتدئين، سباع زومبي. خلينا نروح. creeper مرة ثانية، skeleton. خلينا نوصل للبيت بسرعة. okay شباب، بس خلينا ناخذ هاي، والله مفيدة هاي كلش. ما اعرف شلون اسمعها، بس اسوي مرور الوقت ان شاء الله. يعني تهوية. okay، بس شلون اتحكم بيه والله؟ شلون اصنع صندوق؟ مثلا اطلع اشوف كيف او اي شي، صندوق يفيدني بوقتها. اي والله صندوق صنعنا. okay، خلنا ناخذ الخشب هذا. okay، نحط هنا، نحط يعني الغراض ما نحتاج اكل. والله عندي اكل، نحتاج صوف، احتاج، بس خلينا نضمه. هيك الاكل والتفاحة، هاي والله ما ادري شنو هي، والزرع. okay شباب، بس يصير الدنيا صبح. okay، خلينا نطلع برا. اوه، طالع احسن لي والله، خليني ابقى. okay شباب، راح اروح لكم وارجع ورا ما يصير الدنيا صبح. okay شباب، رجعت لكم ورا ما صارت الدنيا صبح. okay، بعدها ما صايرة. okay شباب، بس خلت تصير. okay، صارت هسه. okay شباب، وسويت يعني هيجي حتى كسرت ال dirt، هذا ال dirt، وبقيت هاي حتى اصعد عليها من الباب. okay شباب، نصيت يعني حتى السقف يصير عالي. okay شباب، بس قالوا لي هذا الاخضر اللي جوا القلوب والاكل، قالوا لي هذا بيش يفيد؟ او skeleton عنكبوت بيش يفيد؟ يعني انا اشوف فيديوهات يعني على اليوتيوب يقولون يفيد بتطوير الاسلحة وهذا مال الاسلحة، ما ادري والله. المهم. حلو بس يفيد. اوه، زومبي زومبي، اكل. okay، والله زومبي ينطيني اكل. اكل يعني ما اعرف شنو والله. okay، زومبي. لا لا لا، احترق. ما قايس، احترق. سالفة اني اثنين. لا، اوه، حرقني حرقني. مي مي. okay، طفي بدون مي. والله هذا صرت مستوى 2 وما اعرف شنو، ما ادري ليش. okay، مات من كيفه. شباب، قولي بالتعليقات يعني ليش زومبي يموت بنفس الوقت؟ الإجابة والله. بس أنا نصنع فرن وطباخ. okay شباب، عرفت شلون الإجابة. نصنع carrot أول مرة ووراها طباخ. Skeleton والله بالمي حتى لا يحترق يا. Okay، ناخذ الخشب، العفو. ممكن نصنعها. شباب، كيف تاخذ؟ قولي شلون راح تاخذ طباخ؟ طباخ يحتاج 8 صخور. Okay، هسه راح تطلع لي الصخور على ما. Okay شباب، طلع لي صخور، ناخذهم. باقي ديار بس. والله ال pickaxe يفيد. شوف يعني اذا بالكامل من نص ساعة ما كسره والله. 13 والله كلش كافي. ناخذ الدير ونرجع الخشب، نصعد بالدير. Okay، والله بقى نرجع نصعد. خلينا نصنع طباخ على السريع. والله فك يروح هذا. يعني باقي فتحة واحدة منه ناخذ فيها صخور. صار طباخ، طباخ كل طباخ، طباخ مال مبتدئ. طباخ هنا، نشوف هذا. Okay، ناخذ. Okay، والله طانا ضوء ايضا، بس خلينا نصنع فريولة ونرجع فوق هنايا. لكن نفجر والله بالمي. العفو، والله مريض وجاي يصور. نريد طلي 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 ينطيني صوف واروح اصنع. والله خشب هواي. Okay، والله راح اجوع، ميت جوعاني. Okay، والله كهف، كهف بصف بيتي، مو صحيح؟ اي والله كهف، وبالكهف يجمعون موارد على ما اظن. Okay، والله باع الكهف ايش كبره، باين عليه متروس موارد. شنو هذا؟ فحم. شوف حظه، شوف. اوه، فحم. والله فحم، شوف فحم، والله موارد يعني. Wow، فحم ايش قد. Okay، بس خلنا ناخذ 5 اللي يجينا skeleton او جوي يلطشنا لطش. والله جوعان، خلي ارجع اكل ونطلع برا. اكل ما عندي همين. تفاحة، والله التفاحة يمكن اسويها بالايد. اكل همين رجع نفس الحصان، صحيح والله شباب. ايه، طلي طلي. ايه، راح اروح اصنع قيولة. قد تجي كل ساعة جايين نفس الحصان. إيه، بس نكسر. اعتقد بال carrot اسرع شي. Okay شباب، يمكن كسرت ديك الساعة 1 وطتني بدور. هاي البدور ان شاء الله بمرور الزمن. كيف ناخذ اللحمة؟ مش مني. Okay شباب، okay، خلينا نفتح البيت، نحط الصور. نسوي. والله صاير اضحك، والله صاير اسحك، والله سحكت هواي اليوم بهاي الحلقة. طيب، okay، ماكو حيوانات بعد. خلينا نجيب خشب للاحتياط، مثلا جانا طق علينا مفجر ولا اي شي، خشب احتياط. شجرة كبرها. شباب، والله عندي صخور يصير اصنع شو يسمونها هاي، بالصخور، يا صخور بالحجر. نروح نجرب موجودة ساعة، بلكي نمشي حتى نركض سريع. والله ذاك ال skeleton خلقت المفجر يروح يجيني بالليل. تعال تعال، والله اخاف اروح لك انت، تعال. لا، راح يطق. اوه، طق طق. يلا كبر لي البحيرة. والله فحم فحم، والله طلع لي الفحم نصه يا شباب. خلينا نحط ناخذ، لا يا stick، ناخذ ال stick. اي والله يصير. ممكن ناخذ pickaxe حتى اروح اكسر ال iron، هذا الحديد. ولا نسيت والله، نسيت والله نسيت. okay، خلنا ناخذ سيف. يعني والله هواي ناخذ الاودان، السيف نشوف من هنا. okay شباب، اللي يسألني يعني شلون سويت ماينكرافت الجوال الى حاسبة، PE الى PC، يقول لي بالكومنتات حتى يعني انزل شرح عليها. يقول لي هذا السيف ناخذ الحجري. okay شباب، ناخذ الطريق. تعال تعال، والله انطاني لحم 3، والله في شي خيالي. okay، هذا الحصان دمرني الدمر. okay شباب، خلينا ناخذ نروح بعد فحم، ما عندنا شي، بس ناقصنا باب، وباب ما اعرف شلون اصنع. شباب، اللي يعرف يصنع باب او اي شي بس خلي يقول لي بالكومنتات، لان والله ما اعرف اصنع باب، متبهذل هسه بدون باب. العفو. okay، خلينا نروح نصنع أضوية، يمكن اعتقد بالفحم يصنعن سهلة الأضوية، من الفحم كل مكان موجود. والله فاجأوني. okay شباب، وطبعا قالولي بالفيديوهات يعني لا تطول الفيديو، سوي من 20 إلى 15 أو أي شي. okay شباب، خلينا نصنع هو أروح يعني على YouTuber يعرف ماينكرافت حتى أصنع باب. okay شباب، خلينا نحط هيجي. okay، أخذت 16، والله هواي. ناخذ الفحم نروح حتى شو يعني يصير. خليه يرسم الوحوش من بيتي، نحط على المزرعة. okay شباب، ما في يعني بعد وحوش من بيتي. همين شباب، اللي يعرف يصنع سرج او يعني وين القى السرج ان شاء الله قولولي بالكومنتات حتى اصنع سرج واخذ هذا الحصان على قتلني 9 جنب. okay، بس الخشب وين؟ خلينا ننتقل هو في الديار. يجينا الصبح مش عندنا حديد. okay شباب، وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى تحط like واشتراك، وإن شاء الله دعما لسلسلة ماينكرافت الحلقة الأولى. والسلام عليكم ورحمة الله.